تعال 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 دش عزيز. يلا ياكم ملك. يا انا red white. يا عيال. red white. يدور عليك، انا قاعد اساعدكم يدور عليك. ايش فيك يا اخي؟ ايش فيك؟ قاعد اساعدك بعد. حتى مساعدة ما تبيها. من شي بعد. توفو. يلا. واحد يسوي live. 57 صفحة. اذا انا مسوي live. ها؟ شوف live اكبر. 57 صفحة. يلا يلا. 75 صفحة؟ كلها 75. 57. اي خلنا صفحة. صفحة صفحة صفحة. والله. يبيعيه، يبي ينتقم من فطريا. okay حركات الزول. فطريا. جوكر يقول لك رحت فيها من جوكر. اليوكر. فطريا فطريا وهو الفطرة يعني فطريا. من هذا ضافني؟ اهبل عزيز، من هذا ضافني؟ يعني احنا بنضيفك، يعني ليش؟ شيك. يلا. هلا حمد، هلا والله، welcome يا صديقي، welcome. Yo yo yo. عرس. والله سخافة. بالباو. نحب الجاكيتات صعبة، شنو هذا ماما؟ بالضبط. انطر خلينا نشوف، تأكد هذا skin الشنب اللي فيه شنب ولا؟ والله انا اسوي لي skin كثر ما اقدر اكون مخشوش. اتحوتي skin ي قوي. لما تشوف الشنب دي white. يا احمد كم مرة قاعد اقول لك تبي تسولف في الشغلات الخاصة عندك الخاص، ليش تسولف قدام الناس؟ قصته عجيبة الصراحة. انت يبيلك كذي اخنقك شي. قايل لك اكثر من مرة يا حبيبي. تعال تعال خلاص. عزيز داش ويانا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بعد كم يوم ان شاء الله يا صديقي، بعد كم يوم ان شاء الله. يبي لي اروح اكلم الدكاترة وان شاء الله. يعطيك الصحة والعافية. اومان so nice so nice. كفو كفو. غديت ولا you still there نيو؟ منو ما انت ما سويت ready ترى. صح. الا الله صح. بعدين لحظة راح العب برشده ما حد يطقه. منو قده؟ الله الله. عاد اعطوني شوي مجال. ها اكيد ليش داش يوزو اليوم؟ اللي قاعد تدور العاب. قاعد طالع. شفت راشد ما مداه خلص مليون لعبه وللحين قاعد يلعب Final Fantasy، قاعد يدور لعبه ثانية. ما دورت لعبه، قاعد اسوي تحديث بس. تحديث؟ اي مو تحديث؟ بتروح اليابان ها؟ قاعد استعبط قاعد استعبط قاعد استعبط. طالت عليك تروحون وترجعون بالسلامة يا رب، بس قاعد اتحرش فيك. خلاص ما في موعد، ما في موعد. عندر يمكن يصيرون homeless هناك. لا توك رايح يدخل عليك، توك رايح بعد. انتوا ما شلون؟ ايش فيك؟ ما تتصرفون. الله يا ليل تو حبيبي رايح انا بس مرات قبل. اذا هناك منو مثلا يهديكم؟ انا مو موجود. عادي شوف يا man. ال Discord ده راشد، ال Discord ال Discord وياكم تليفون عرض يعني يطير. حركات يعني عرفت الكتاب بس. ايوه نزمير. خسي والله. انا اعطيتهم اقتراح بس ما عجبهم، لا ما ولا عزيز. استمتع استمتع بالسفر يا صديقي. والله تخلونا block. وترجع بالسلامة يا رب. لا ما نبي بعدين نشوف ماوي نفس القرد يطير ما ايش يسوي. ما يطير ما يطير. نمسس او ويسكر. ها انا انطر يا ود ما اعرف العب. جانا جانا جانا. جالس اسمع صوت. جانا جانا جانا. تعال تعال عزيز. في مكان في جهاز هني، في جهاز، في جهاز، في اجهزة هني يا شباب. دائما اول واحد يجي ال hunter انا بقول ليش يا ولد؟ والله صدق ليش؟ تبي ترى تحتاج هذا بعد قدرتك، حاول ما تموت اول واحد. ايه هذه لازم. يلا يلا رش رش. ها رش انا خليته ويسكر. ها طلعت خليت. كمل كمل كمل. ويسكر. ها okay. الحين يلحقني. اي يلحقني يلحقني. كفو. وين خذيته يا حبيبي؟ رجالك والله العظيم قاعد يلحقني، انت شفته؟ ايه شيء حتى طبيعي. الرجال- ما يصير على الجهاز، ما يبي يخلصوا اجهزة. ايه حسب لا انا على ايش؟ انا كنت قاعد احسب بروحي، عرفت؟ كنت بروحي احسب، انا طلعت قبل لا يشوف راشد، انا طلعت قبل لا يشوف راشد. خلاص خلاص انا ارجع حق الماكينة. ما عليكم انا راح اخلص الاجهزة هذه، ما عليكم يا شباب خلوها علي. شوف راشد انا ارجع الماكينة الحين. ها يابا يابا عندي شكله، يابا عندي يا ولد، يابا يابا لا تقول لي يابا تكفى. مثل ايه؟ يابا يابا. ويسكر هذا ابو النظارات. ما اقدر ما اقدر ما اقدر بس خلاص. كفو شدينكي. انا ارجع الماكينة رش رش. ها راح اساعدك عشان قدرتي. ها شدينكي بس خلصت اول جهاز، رايكم بس فيني؟ كفو والله. عليكم والله. راح راح. انتبهوا شوي شوي انتبهوا. جاي لي راشد. يا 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 ياك من اللي منخش تحت نازل. انا ما لا مو وين؟ لا هذا انا هذا انا هذا انا. وخر عن راشد وخلي يامي يساعده عشان ما انا تروح. بساعده. مو قاعد لا الحين قاعد يلحقك، ايش فيك انت؟ اقول لك قاعد ما يبيك عزيز. ربع ما يصير يا ربع. بيصيدني مار والله العظيم ما يصير الربع اللي يلحقه، ما يصير يساعد الثاني، خليه يوخر عن قاتل والثاني يساعد، ايش فيكم؟ صدق انا غلطان، دخل عزيز، اطلع عزيز. والله صدق. عادي relax. زيد انت مو فاهم الخطة، انت مو فاهم الخطة. لا مار هو يلحق عادي، يلحق راشد، انت مو شلته؟ ترى عادي يلحق راشد ما يلحقك. كل شيء حسب خطتي. قدني خلاص. كل شيء حسب خطتي، كل شيء حسب خطتي، ما عليك. لا يا ترى انت حق بعدين. شباب لا حد، شباب لا حد يساعدني، انا راح اطلع نفسي، انا راح اطلع نفسي. كملوا اجهزة. صعب يا عزيز. طيب حلوة خطتك، ما فهمتك الحين. يا عمي خطط خايس شنو هذا؟ تكفى قدرت على كملوا شيء. اجهزة. يا شو قاعد يسمم ترى. Let's go. ترى قاعد تسمم ماما على فكرة وانت مصاب. خلت سم جاني يا ولد، ذكي والله. والله ذكي وسكر. انت غلطان سويت كل شيء هذا. انا ترى لا تسوي بسرعة، ما هو تعطوا سويت بسرعة. اي راجل راجل تعال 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 قاعد يلحق ماو، قاعد يلحق ماو، تعال. ايش فيك؟ تعال قاعد نستغل الوقت، نستغل الوقت. يا لنا ماو صح؟ يا لنا الله الله قاعد يلحق ماو، قاعد يلحق ماو. ها؟ والله العظيم انك قاعد يلحق ماو. لا عزيز غريبة والله. ما مو خطه ولا شيء، كان قاعد يلحق ماو قلت استغل الوقت. والله ما هو اليابا الكلب. ما جبته انا، ما جبته. والله انت جبته، انت جبتك قاعد اشوفك من بعيد. سمع الماكينة يا لنا. والله شفته بالساعة. انظر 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 تو الناس تو الناس انظر ولا كيف؟ شو تو الناس؟ ما في احد. خاف يرجع. ما خليته. يقول لي تو الناس، يقول لي كيفك؟ تبي تموت؟ جديد والله حظ الزق. ليش معرق؟ ليش معرق وسكر؟ واحد مستعيل ما والله انت مستعيل، ما هو انت مستعيل والله مستعيل. انا من اول ما شفت رايح حق راشد والله مستعيل حيل. ايش رايك فيني والله راشد؟ خاف والله خاف. ما واكل. حد ينطقني يا شباب. ليه؟ طيب واحد ينقذني يا شباب، ارجوكم. الزود رشاد خلود حماد عبود. كنت بعيد و يا عم يمه. انا يمه انا يمه انا يمه انا يمه انا يمه. انا الملك. من الملك؟ انا هذا الملك. شو ماكينة ثانية؟ اكيد في ثلاث، في صح ثلاث. انقذك انقذك. لا انا اساعد نفسي، انا اساعد نفسي يا شباب خلاص. خلها لك خلها لك خلها لك. وسكر ولا خر على ويسكر. heal ذهبي من ايامي صح؟ ايه ذهبي ذهبي. okay nice. من كثر ما اقدر اوخر عن جهاز راشد بس تبن هذا. كفو كفو عدل. راشد غير ترى مو كان بالنص، راح المكان اللي عنده عيدان. في مكان انا انحشت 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 انحشت. انا يمك اصلا عزيز ها؟ انحشت بعيد والله. راشد انصدم وين رايح. okay okay. انت راح الحين راشد خلص ماكينته الحين شوف. راح شوف هذا منو يامي؟ صار عند يامي انا. سحبتها عندي بس عادي ما شافني ما شافني. ترى انحشت بعيد، شوف من وين انحاش، من عند راشد. انا انقذك انا انقذك انا يمك. شباب كملوا كملوا انا عند عزيز. شوف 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 انطر يامي. ساعدني ساعدني يا يامي. تعال تعال يلا. انا جي ورا هني. يلا. وين الماكينة يا يامي اخر واحدة؟ وراي وراي. انه جابك لا okay okay للحين ما جابك. ما شافني ما شافني. كم كم هصب هصب تعال. عند البوابة. سويتوها؟ انتم سويتوها عيال. كملتوها. سوا سوا راشد سواها. تعال اللي بالنص عند هذا ال shrine. في واحدة راشد قاعد يسويها. العزيز اللي كنت انت راح تسويها عرفتها؟ هذه عندي قاعد يتاكد منها يا ولد، صدق يتاكد منها ويروح. يا عمي يا عمي شفت ذيك البوابة هذيك؟ الثانية؟ يا عمي شفت في لا في هناك قدام. لقيتها مستر لقيتها يا شباب. هناك شوفها قاعد تشوفها تشب وتطفي. قاعد الحق قاعد الحق راشد. يا حركته خايسة هذه الركضه. يا عمي قاعد تسوي ولا؟ انا لا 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 عند راشد، انا عند راشد. ولا المشكلة ما اقدر اروح صوب الثاني. انا عند راشد انا عند راشد. wow سوي جهاز هناك، انا بيجي لك. ماسكه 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 شدوينكي هناك يا ولد. اي مو قلنا على شدوينكي، لا تسوي ماكينة زين. يامي قاعد بيساعده. انحاش انحاش انحاش. عزيز انت غبي حيل والله انت غبي. لا في ورا ماكينة ايش فيك؟ الماكينة هذه هني فوق عندي بس ما اقدر اشتغل عليها لانه هو قريب منها. لا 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 في واحد ابعد، في واحد ابعد. صدق؟ كمل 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 يمدي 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 يمدي. كملوا كملوا بسرعة. راشد احنا يمك، راشد احنا يمك. جاي جايك ترى يا صعد فوق صعد لكم صعد لكم فوق، مو ثلاثكم هناك. ادري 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 دقيقة هدي. ما قاعد يامي روح ساعد يامي. لاحقني لاحقني هو لاحقني. انا جايك جايك ما هو انا قاعد اكمل الماكينة نفسها. رجع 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 الماكينة. لا عندي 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 حبيبي. لا لا عندي ايلان. اروح الماكينة البعيدة وين شدينكي؟ انا هاي لك بعد. لا لا عادي عادي انا heal نفسي انا heal نفسي. heal سريع heal سريع heal سريع. لا تنسى اخذ الابيض الابيض راح الابيض. اول شيء خذ الابيض. يلا شوف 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 رجع الماكينة والله العظيم ما كملت عشان قالت رجع. سريع حيل شوف. ماو تعال الماكينة اللي فوق ماو بسرعة. ماو خذ الابيض راح. هذه الماكينة هني شدينكي. روح فوق احسن. ما عندكم اي واحد ما يفرق. جايك جايك بس المشكلة انا سوي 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 ماكينة سوي سوي بسرعة. لا جايك جايك اشتغل معاك يمديني نخلص بسرعة. للحين ما علق يامي. كفو عزيز. الحين جاي الحين يجي. انت ما انت. اخر hook اخر hook عزيز ما اقدر اخاطر. الحين بيجي. سريع سوي boost ترى هو. انا يجيك انا يجيك عزيز. يا انطر انطر شوف واحد يساعد عيدان. راشد راشد يعني انتوا خلصوا. راشد يعني ما يلا انا قريب انا قريب من الجهاز. انا قريب من الجهاز ترى هو رد لي صدق. انحش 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 راشد. يلا يلا ين يلا رايح رايح عزيز. اح طيب بعيد عيدان روح بعيد عيدان. ما نلحق الجهاز. كل ما اروح ارجع له عرفت عزيز؟ في جهاز مشكلة ورا بس ما عندي انا عندي جهاز. ما خلص هذاك خلص هذاك لان هو كله قاعد بال shrine. اللي موجود ثلاث اجهزة يا جماعة. نوع بينهم. والله ما هو حسافي لو قبل شوي كنا نقدر نسوي مال ما shrine. ادري قلت لان عزيز كنت بتخلص طولت حق أنت. جيت بساعدك عرفت شلون؟ والله طولت كنا مخلصة. يام قاعد يسوي شديك اذا تدري مكان الجهاز قبل شوي روح سوي شو اسمه. تعال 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 shrine، تعال احد shrine معي. تعال واحد يجي shrine بسرعة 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 بسرعة. مو لحظة. يلا هذا يا يا لنا مو لازم احد يسوي shrine. يا لنا مو عند البوابة راح قاعد يسوي واحد من البوابة. ايه خلاص هناك لانه هو قاعد. لا ما لحقني وقزرها لانه قاعد ايش رايك بالنص؟ اي لان هذه الماكينة قربت خلاص عرفت، فبيتكي عندها اكثر. خلاص كملوا هذيك كملوا. إيه ما يخلينا كل ما نسويها يكسرها المنحاش. قولوا اذا حد يلا عشان اذا هذا نسوي خطه ثانية يروح. ما هو ذهب ها؟ قاعد يدور الكلب. ايه قاعد اشوفه بس صيده كذي في مكان ثاني بس صيده. عندك مو خلاص عشان الجهاز. بسرعة مو shrine بسرعة مو shrine. يلا جاي بسرعة. انت قلت لك خليك يم ال shrine عشان اذا راشد لحقه احنا نسوي shrine بسرعة مو. هذا جاي قاعد اركض والله. والله العظيم انا بيعالج نفسي. يا لنا shrine، يا لنا shrine. خلاص خلاك عشان يرجع shrine. طيب ده يا راشد عشان تشيل هذا البخاخ. صح ما عندي بس اشيله بالسر. ما خلاني خلصوا. صناديق عادية. يالي الكلب. يا خلاص لما خلاص روح البوابة خلص. يالي شو الفائدة؟ البوابة عندي. كيف يامي البطل الصامت حبيبي. ساكت الله يسلمك ما لما خلص. شباب اطلع ولا تبغى مساعدة؟ انا ابو العرض. راشد يمك راشد يمك مو حيل. انحاش عزيز وعلى حظك شافك. انا مت اخر hook اخر hook دينكي يا ولد. انحاش. انت خلاص اطلع خلاص. شنو كذي؟ وعمي شنو هذا ال game؟ شنو هذا قاعد يصير يا ولد؟ عزيز انحاش. انا بعيد. نخش جنبك حلو؟ مو نخش جنبك شافك. مصيبة والله. وينك عزيز انت؟ اطلع خلاص. انا مركب بوابه الثاني اللي ما تبطلت. ايه زين هو عندنا. انظر. يمديك قاعد اخر انا قاعد اخر. لا يسوي boost. لا يسوي boost. انحاش. لا راح لك. ذاك عزيز بس انت يمديك تسوي sprint ها؟ عندي. خلصت اهلا عندي. يلا اطلع. بس الحركة الغبية اللي سواها انه كمبر عند ال shrine يا ولد. ايه الجمارك حلوة ترى. لا اخر شيء ملشن حلوة بس على حسب المكان. شافني من بعيد. اذا كان بالمطار ولا وما ادري شنو صار. على حسب المكان بس حلوة. ما يقول شيء يا عزيز يسكت. انا جراني يم انا ترى من يم البوابة ما ادري يمي انت. مع الواسطة كنا لازم سنتين يمي. رايك احنا مسخرة بس زوره او شيء كذي ما ادري. تاكد والله شقنا والله. تاكد. ايه حسافه والله ترى يعرف يلعب بس مشكلته شنو؟ يكمبر عند الجهاز واحد. ليه ليش؟ هذه المشكلة.